مرحبا بكم مشاهدينا في حلقة جديدة في بنا تيفي. الوصفة تاع اليوم هي كاروت تشيز كيك كرامبل بارز. بون ديجا دابخي لو نوع عرفتوا فيه اون باز تاع كاروت كيك، فوقها تجي اون باز تاع تشيز كيك، ومن الفوق نديرو ان كرامبل بالكاروت دو لو نون. الوغ نبداو ديريكتومون، نبدا دابور بلي زانغريديون. عندي 100 غرام هذا بور لا باز تاع الكاروت كيك، عندي 100 غرام تاع فارينه، 80 غرام تاع سكر بران، 75 غرام زبده، 50 غرام جزر زروديه، 50 غرام لوز ولا جوز ولا نامبورط كال مكسرات تحبوها، 40 غرام نوات كوكو، 40 غرام فلوكون دافوان شوفان، عندي تاني القرفه، زنجبيل، بيكربونات دو صود والملح. لاباس تاع الكادو تندرقه هنا، دونك حاجه سهله وغابيد. نحط قبل الزروديه مع اللوز ونرحيهم. بعد نحط كاع لي زانغريديون اللي بقاو كاع على ضربه. هذا واش فيها، نخلي برك الزبده مع الاخر. دونك نحط السكر، انا درت سكر بران مي تقدروا ديروا سكر نورمال، فارينه، واش نزيد تاني بيكربونات ولا تحبوا ديروا شويه خميره، دونك اون بتيت كونتيتي، شويه ملح، القرفه وزنجبيل، وديروا البهارات اللي تحبوا. انا نحب القرفه ندير اون كونتيتي شويه كبيره، زنجبيل. نورمالمون هادو هما اللي يجوا في لي كادو. واش نزيد تاني، نخلط. نكمل الشوفان، فلوكون دافوان. فلوكون دافوان تنسى شويه واحد الوقت عاد ولا الا مود، نواه كوكو والزبده. دونك كيما شفتوا كلش لاباط كاع تنخدم هنا، ما تحقوش بزاف معا. هاي واجده، هذا مكان. هذه هي اللي راح تكون لاباس تاع الكاتو، وثاني لو كرامبل يجي من الفوق. الوغ جو ديباراس. هادو كاع كملت بيهم، سي بون. دوكا نبدا نديرو في المول ونديرو يطيب. نجيب دونك لو مول، لو مول ندير له بابي سولفوريزي. دوك نوريكم الطريقه كيفاش ديرو. هاد لا كونتيتي اللي مديتها لكم دير لكم ا بوبري بور 8 بيرسون. دونك سوا تقسموا لا كونتيتي سوا دوبليوها، ومن بعد نحي هادوما. حيت هادي نديرو هكا.
بهذه الطريقه باش يجيكم في كاع الكونتور تاع لو مول. ابخي نجيب هاديه، نجيب مغرفه. دونك هاد لو غاتو سي فينالمون ان ميلونج انتر كاروت كيك اي تشيز كيك و كرامبل تاني. سي الميلونج تاع 3 غاتو بنان. alors forcément le résultat يجي بزاف بنين. انا j'adore هاد لو غاتو et je vous conseille vraiment ديروه. اوكي ما نديرش كاع لا كونتيتي من التحت باسكو لازم نخلي اون كونتيتي نديرها من الفوق. ليبيسور كيما تحبوا ديروها ايباس، تحبوا ديروها ماشي ايباس. بون هكذايا سي سوفيزون جو كوا. نبدا نيطالي نابلاتي هكايا. لو فور يكون بريشوفي à 180 دوغري. دونك تسخنوه من قبل. الحاجه الاولى كي ديروا غاتو سي لو فور. توجور تبداو بالفور ديروه لا تمبيراتور تاع اللي راح طيبوا بها. الوغ حطيت هكايا دوك نعبز هكا بيدي. ماشي اوبليجي تعبزوا بزاف، جوست عطيو لها لا فورم. هذا ما كان. ها هو جد لا باس تاع لو غاتو، لا باس تاع الغاتو كاروت كيك. نديرو يطيب à 180 دوغري. نخليه يطيب حتى يحمر كيما لا بات سابلي. بوندون هاد الوقت قلت لكم هادي نخبيها نديرها من الفوق. بوندون هاد الوقت لو غاتو هذا جو في سيرفير افيك ان جو دو كاروت. دونك نوجدو نجيب هدايا. هادو لي زانغريديون تاع لو تشيز كيك اللي نديرو من الفوق. دونك مازال نجبد لي زانغريديون تاع لو جو. دوك نقول لكم شنو هما. عندي انا ما عنديش 1 كيلو، من نمد لكم لي زانغريديون تاع 1 كيلو بور 1 كيلو د كاروت. الوغ الكاروت تطيبوها في الماء تغلوها حتى تطرى. بور 1 كيلو د كاروت عندكم 2 بو ياغورت تاع الخوخ لا بيش، عندكم لو جو تاع حبه قارص ولا زوج كيما تحبوا. عندي هنايا في 1 كيلو د كاروت 1 دومي لتر تاع الماء جوسكا 2 لتر. الماء هذا اللي طيبت فيه لا كاروت. وعندي تاني السكر. السكر وين راح؟ هاك السكر. بور 1 كيلو د كاروت 6 كويار دو سكر ا بوبري. مي نتوما واش تحبوا تنقصوا السكر، تحبوا تزيدوا، سي هاد لو شو يولي لكم. الطريقه سهله، تحطوا كاع لي زانغريديون على ضربه وترحوهم يجيكم ان جو هايل لي بلان دو فيتامين. دونك الماء نسي ما نطيحش. هاي تري بيان. جو de citron, سكر. ندير وندوق ونشوف لا نزيد ولا لا. والياغورت تاع الخوخ. كوم انا نحبو شويه ثقيل، جو بونس با راح نزيد له الماء. هكا راهو بيان. اوكي هكا لي بارفي. هذا ما كان راهو وجد لو جو كاروت. ابري بون بيان سور لازم تخلوه يبرد. نقدموه بلا شونتيي ولا وحده هكايا. دوك نوري لكم كيفاش تقدموه. نجيب كما تشوفوا راهو شويه ثقيل. انا هكذا نحبوه. مي تحبوه يجي خفيف زيدوا له شويه ماء. دوكا نجيب ندوي ولا اون بوشا دوي نحط فيها لا شونتيي ونشبح. بيان سور هادي سي اوبسيونيل، تقدروا ما ديروش هاد ليطاب، ما انا نحب نديرها. كميه صغيره باش نشبحوه.
كون درنا القرفه في لو غاتو تقدروا تسوبودريوها بشويه قرفه من الفوق. سي دايوغ سكو جو في فير. على بالي تجيكم شويه بيزار جو بالقرفه مي ايسيي لا على بالي تعجبكم. شويه زنجبيل هكذا لو جو راه واجد. دوكا نولي لو غاتو. نجي نحطو كوتي باش نقدموه مع لو تشيز كيك ولا لو كاروت تشيز كيك بارز باسكو راح نقطعوه اون بليزيور كاري. نوجد دوكا لا كريم اللي نديرها فوق لو تشيز كيك فوق لو كاروت كيك باردون. نجيب ان بول لا روسيت تاع لا كريم ولا لو تشيز كيك بزاف سهله. راك تشوفوا دي زانغريديون كاع نحطهم ونخلطهم بالباتر. عندي هنايا 100 غرام 80 جوسكا 100 غرام تاع فروماج. عندي سكر رو السكر البني لا موتي دونك تاع لا موتي تاع الفروماج. انا درت 100 على 50. دوكا نخلطهم بالباتر. ما درتش الحبه بيض دوكا باش الفرماج يتخلط لي مليح مع السكر باسكو كان ندير الحبه بيض يجيكم شويه دي غران تاع الفرماج ما يتخلطوش. اونفان يتخلطوا لازم تبطاو نتوما تدوروا. نزيد له قارص الوغ كميه تاع القارص كويا سوب ولا كتر. وانا نكتر نحب القارص زعما بيان لو غولي يجي في التشيز كيك ندير له القارص. نزيد نخلط والحبه بيض بور هاد لا كونتيتي نديرو حبه بيض صغيره. غير طير لا بريز ديزولي فوالا. تقعدوا تخلطوا حتى يجيكم الميلونج هوموجين وليس. هذا ما كان با اوبليجي تخلطوا بزاف باسكو سي با اون شونتي اللي راح نطلعوها ولا هنا لو بوت جوست باش لي زانغريديون يتخلطوا بيان انصامبل. دوكا نشوف لو غاتو اذا وجد مي بيسكين كونتيتي صغيره نورمالمون ما ياخذش بزاف وقت. اوكي راه واجد. فوالا سيتي فريمون رابيد ما ياخذش وقت باسكو ما فيهش العفايس اللي لازم يطيبوا. كاين كونتيتي صغيره تاع فارينه. دوكا ديريكتومون نحط فوقو لاباريا تشيز كيك هكذا. دونك سي با فريمون ان تشيز كيك اللي تجي فيه طبقه كبيره تاع لا كريم هاديه سي دي بار. دونك الطبقه راح تجي ماشي عاليه بزاف رقيقه. فوالا لو مو نيطالي هكا بارتو بهذه الطريقه. ومن بعد نجيب مغرفه. هنايا نورمالمون تجيبوا معجون تاع الجزر باش تكونوا فريمون دون التام. اذا ما عندكمش معجون تاع الجزر ديروا نيمبورط كال معجون راكو حابينه تواسوا هكايا
هكذا. خلاص هاد الكميه تكفي. عندي تاني كراميل، عبالي بالك راكم ماركيتو بلي نستعمل بزاف لي غوسيت تاعي الكراميل، مي جامسه نحب الكراميل. هكذا ندير كميه تاع الكراميل، نخليه شويه ابخي بتاتر بور الدريساج. نجيب موس ونسيب بهذه الطريقه هكا. الوغ عندنا لو كاروت كيك، عندنا تشيز كيك، بقى لو كرامبل. هاوليك نسوبودغيه من الفوق. دونك هنا نعاودو نرجعوه يطيب. لاباغي تشيز كيك كوم رقيقه مش راح تاخذ وقت، لو بوت هنا كي راح نعاودو نرجعوه جوست باش هذا الكرامبل من الفوق يطيب. دونك ما تاخذوش اون كونسيديراسيون لو لاباغي تاع تشيز كيك. شوفوا برك لو كرامبل غير يحمر خرجوه، ومن بعد كي تخرجوه تخلوه يبرد ديزون 2 3 زور قبل ما تقدروا تقسموه. فوالا هاد الكميه تكفي. دوكا نرجعو يطيب توجور 180 دوغري، ما نبدلش لا تمبيراتور، جوست histoire باش لو كرامبل يطيب. ونولو ان شاء الله بعد الفاصل باش نقدموا كاع لا غوسيت انصومبل. عودة لكم مشاهدينا بعد الفاصل. لو تشيز كيك انا تاعي مازال يطيب، بصح هذايا وجدته معايا كي طاب خليته يبرد الليل كامل باش لاباري تشيز كيك تشد بيان روحها ونحى. هاد لو بابيي تنحت فاسيلمون، ما كاش كاع مشاكل. نديكوليه هكذايا كيما قلت لكم سي دي بار، دونك نقطعوهم اون كات. هكذا شوفوا هنايا كو تشوفوا بيان لي دو كوش. لا بروميير كوش تاع لو كاروت كيك، لا دوزيام كوش تاع لو تشيز كيك اي لو كرامبل من الفوق. نحطوه هكذا. ندير لو دوزيام. فوالا. الوغ هنا من الفوق تقدروا تزيدوا له شويه كراميل، سي سكو جو في فير دايوغ. هكذا غير باش تشبحوا بور رابلي بلي لو تشيز كيك تاعنا فيه كراميل داخل. دايوغ دوك نزيد تاني هنايا. هاني فوالا اوني غورمون في بنا تيفي. فوالا هكا نكون كملت لا ريسيت تاع اليوم. نذكركم سي كاروت تشيز كيك كرامبل بارز، معناتها كاروت كيك تشيز كيك اي كرامبل من الفوق. جيسبر هاد لا ريسيت تكون عجبتكم، جيسبر تسيوها ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات اخرى.